صباح الخير صبايا، كيفكم؟ طمنوني عنكم. اشتقت لكم كتير ورجعت لكم بفيديو جديد. اليوم الصبح اول ما فقنا ان رحنا بدنا نروح على الفاتح نشوف اجواء رمضان هنيك. انا صراحة جنب بيتي ما فيها الاجواء خالص، لانه منطقتي ما فيها عرب كتير اعدادهم قليلة. فالفاتح فيه عرب كتير مثل اسنيوت والفاتح وكيا شهير. فقلت لحالي بدي اروح على الفاتح اشوف هيك الاجواء. حبيت صبايا اشارككم اجواء رمضان. الأجواء بتجنن، كانت عن جد حسيت بأجواء رمضان كتير حلوة مثل ما كانت بسوريا. وحبيت أفرجيكم المعروك في صبايا من غير دول بيسألوني شو هذا المعروك. هذا المعروك ناكله بعد الإفطار، بعد ما نخلص إفطار مع الشاي. بكون محشي جبنة وشوكولا وكتير شغلات منحشى، حتى جوز الهند. بعد ما رجعت صبايا فكرت بالطريق شو بدي أسوي اليوم إفطار وشو بدي أعمل حلو. كانت عيلتي مشتهية على أكلة حلو، فقررت أعمل حلا مهلبية وأعمل فروج ببطاطا وفتة. حلا مهلبية بده كيكة بالفانيليا، بتقدروا تعملوها بالبيت، بتقدروا تجيبوها جاهزة، فأنا جبتها جاهزة. أول شي رح أعمل مهلبية، فبدي لتر حليب، رح أحط لتر حليب. بعدين بدي أحط نص كاسة سكر ونص كاسة طحين وربع كاسة نشا. وهلأ بدي احركهم كلهم مع بعض وبعدين حطهم على النار. هون بحط معلقة زبدة، وراح احط كمان ماء الزهر او ماء الورد اللي موجود عندي، وكمان بحط باكيت فانيليا وبدوبهم. هون بعد ما غليت المهلبية شايفين، بس تدوب الزبدة خلص بطفي عليها النار وبكون صار جاهزة المهلبية عندي. صبايا بتقدروا تحطوا اي نوع مكسرات، واذا بدكم ما تحطوا كمان بتقدروا، مثلا اذا موجود عندكم جوز الهند بتقدروا تحطوا. فانا موجود عندي فستق حلبي، رح احط نص الكاسه واخلطها مع المهلبيه. مثل ما كنتم شايفين صبايا، اول شي جبت الكيكة وحطيتها، وبعدين على الاطراف كان عندي فراغ، فهون جبت الكيكة التانية قطعتها وسكرت الفراغات. لازم نسكر كل الفراغات عشان تزبط معنا. بعدين هون بعد ما اسكر واتأكد بسويها نفس المستوى واحد. بتقدروا تعملوها باي صينية فرن انتو اللي عندكم اياها. بعدين بسكب الخليط المهلبية وبحاول انه يكون نفس المستوى. هي الطبقة الثانية. هون بتقدروا تزينوها شو بتحبوا. انا حبيت ازينها على شكل هلال بالفستق الحلبي. وكمان جبت ورد المحمدي اللي بتسألوني عنه، يلي بحطه بكاسات المي الصغيرة بيعطيه طعمة ماء الورد، كمان حطيته كزينة. بدي اطبخ بطاطا فروج. فاول شي جبت فخاد وركة، انا بحبهم هدول اكتر شي مع بطاطا فروج. فراح احط لهم الباقة العطرية، بدي احط قرفة وبدي احط هيل شايفين، وبدي احط ورق غار وخليها اول شي تنسلق الدجاج، وبعدين لما ما تنسلق لازم اقلي البطاطا. انا هيك بحب اعمل البطاطا فروج.
لما ما تنسلق الدجاج هون بقشر البطاطا وبقليها نص قلية، يعني بس هيك لتحافظ على شكلها. في الصبايا عندكم طريقتين. هلا اللي ما عندها قلاية هوائية بتقدري تقليها بطريقة صحية، بإنه تقشريها وتقطعيها وتمديها على صينية فرن، تحطي لها ورق زبدة وتدهنيها من قفاها ووشها بالزيت النباتي. أنا كنت أعمل هيك لما ما كان عندي قلاية هوائية، بس لأنه أنا عندي قلاية هوائية كمان بحط عليها شوية زيت وبعدين بدخلها القلاية الهوائية، وما أحلاها بتطلع كتير رائعة. بس أنا مثل ما قلت لكم بدي إياها نص قلية بس تاخد شكلها، يعني ما بدي يتغير لونها كتير. هلا صبايا بعد ما خلصت وحطيت البطاطا بدي اياها تنقلها نص قلية، والدجاج بدي اياه يستوي نص استواء. هون قلت لحالي لازم اعمل خلطة البهارات اللي بدي استخدمها البطاطا فروج. فاول شي حطيت بابريكا، الشغلة الثانية حطيتها هي الكزبرة، بحط كمية منيحة لاني طيبتها بالكزبرة. حطيت فلفل اسود وكمان بحط دبس فليفلة. دبس فليفلة بيعطيها نكهة كتير طيبة، بنفس الوقت بيعطيها لون كتير حلو، فبحب احط لها حوالي معلقة مثل ما كنتوا شايفين. خصوصا هذا الدبس الفليفل الاصلي بيكون. ضفت هون الملح، هذا الملح ما بملح بزود كمية. انا انتوا بتفكروا انه ملح زيادة. حطيت زيت زيتون كمان، وبدي اعصر ليمونة كمان. اذا بدكم تحطوا بدل الليمون ملح الليمون بتقدروا، بس ملح الليمون مضر، الليمون احسن، عرفتوا؟ وهو طيبته بالليمون صراحة اكتر من ملح الليمون. بعدين بحركهم كلهم مع بعضهم. واخر شي بضيف له مكون كمان هلا بحكي لكم عنه، هو مرقة الدجاج اللي هلا سلقنا الدجاج فيها، نفسها مية الدجاج بضيف منها كمان. شايفين؟ ضيف كمية منيحة. هي البهارات، هي التتبيلة بدنا نتبل فيها البطاطا والدجاج، فهيك بتكون صارت جاهزة التتبيلة. بس بدنا نضيف لها مكون واحد للدجاج لما راح اسوي الدجاج، راح اقلكم اياه بعدين. هلا البطاطا صارت جاهزة عندي، حطيت هيك شوي على لدعة شقار، شايفينها؟ هون منيح هيك يعني. جبت البطاطا وحطيت فوقها نص المكونات التبلة، وبدي احركهم مع بعض وخليهم ياخدوا النكهة مع بعض. بعدين هون انا بمدهم بالصينية الفرن، مشان صينية الفرن تضل نظيفة وحلوة وقت التقديم. فيفضل انه نحطهم بطبق ونحركهم بالطبق احسن ما نحركهم صينية الفرن بتتوسخ، عرفتوا؟ هون ببلش اصفهم، يعني هذا الشيء يعني اللي بدكم اياه انتوا حرين. انا بحب هيك اصفهم عشان يطلع منظرهم حلو بعد على التقديم، لانه العين بتاكل قبل التم على فكرة. صبايا قبل ما نكمل الوصفة، اذا ما انكم مشتركين بتمنى منكم تشتركوا وتفعلوا زر الجرس وتشاركوا الفيديوهات وتحطوا لي لايكات من ايديكم الحلوة وتدعموني بهالفيديوهات. وبتشكركم من كل قلبي على ثقتكم فيني يعني، وكل حدا بيكتب لي كلام بيجنن عن جد. بتشكركم، ما بعرف ما بقدر اوصف لكم قديش بنبسط لما بشوف كلامكم. هون الدجاج خلص سلق، قلت لكم نص سلق يعني ما سلقة كاملة. وهون ضفت فوق التتبيلة معلقتين لبن. هاللبن بتعطيها لون كتير حلو للدجاج. حركتهم مع بعض وبعدين بلشت ادهن الدجاج الوش والقفا، وهيك بتصير جاهزة عنا. هلا انا هون نسيت مكون كتير اساسي بالوصفة، هو الثوم. بس بعدين اذا بعد ما تذكرته بتقدروا تضيفوه، مثلا اذا نسيتوا مكون اساسي بتقدروا تضيفوه بعدين، يعني ما تخافوا من هذا الشيء. فانا بعد ما تذكرته ضفته بعدين. شايفين؟ جبت مرقة الدجاج وحطيت الثوم فوقه وحركتهم منيح منيح وسكبتهم فوق البطاطا الفروج، بيعطي نكهة كتير طيبة. ونحن اصلا بدنا نضيف مرقة الدجاج. هون بندخل البطاطا الفروج على الفرن على درجة حرارة 200، من تحت 20 دقيقة ومن فوق 10 دقايق. ما بدها كتير وقت لأن كل شي مستوي. تعالوا احكي لكم يا صبايا، زوجي عم بيقول لي والله انه مليت من الفطور بالبيت.
حابب افطر هيك بمطعم حلو واطلالي وكذا. قلت له ايه تكرم عيونك ليش لا، راح اعمل لك افطار 5 نجوم. نروح نزول على المستودع، جبنا الكراسي والطاولة وانا راح انظفهم وراح نفطر على التراس. ما في احلى من هيك اطلالة، وما في احلى من هيك مطعم وخدمة 24 ساعة. صبايا مو صح ولا لا؟ قلت له ومثل هيك اكل ما حتلاقي بنظافته. فقلت له بعدين معلش بعد ما تخلص اكل حاسبني. والمهم حبينا نفطر اليوم على التراس على طلب زوجي، لانه قال ملان انه هيك من البيت. هو صراحة الواحد عم مل لانه عم يقضي وقته اكتريته بالبيت، وخصوصا انه زوجي طبيعة شغله بالبيت فما بيطلع، فبحس بملل اكتر. يعني اللي بيطلع برات البيت بيغير جو وبحس حاله انه طلع، بس لما بيضل قاعد بالبيت بيحس حاله خلص ما في شي. حتى الاولاد طار عقلهم انبسطوا وما توقعت ينبسطوا، بس انا اني الجو اليوم حلو فقلت لحالي يعني فرصة انه نفطر برات على التراس. وهلا بدنا نسلق الحمص اللي فرزناه لرمضان. مثل ما قلت لكم انا سلقته نص سلقه، ما سلقته سلقه كامله، وبنفس الوقت يعمل لنا زوجي اليوم الفتة. على فكرة أنا كتير بحب زوجي يعمل لي الفتة لأنه أنا تعلمتها من تحت إيديه صراحة. اشتقنا رمضان اشتقنا صار لك شهور مفارقنا، اشتقنا رمضان اشتقنا صار لك شهور مفارقنا، يا محلى الذوب بأيامه بالنار والرب بيعتقنا يا محلى. هلا شو بدك تعمل أول شي لحتى تسوي لنا التسقية؟ بدك تناوليني الكبجاية. جاية ليك الطاولة. بسم الله. أول شي لازم نسقي الخبزات. أنا عملت كل شي على فكرة. الخبز عملته بالقلاية الهوائية. الله يسلمتياتك. والله تعبت. شغلة صعبة كتير. يا شايف. على فكرة يا جماعة اشهدوا، أنا ما بعرف إنه ما في مسبحة زيادة، تسنيم ما قالت لي. فالمسبحة القليلة ما بتعطي نتيجة منيحة. هي المسبحة البقيانة. فإذا ما زبطت بدخلني هلا أنت بدك تحكي بالأخير، تقولي لنا شو رأيك؟ إيه طيب لا كل شيء منك طيب، المهم إنه عملت لنا شغلة بإيدك الحلوة. طيب حنحاول نظبط البدوة. قديش حطيت لبن؟ يعني أقل من 3 معالق شوي. إيه هو لازم حتى أقل شوي، بس المشكلة نحن محكومين بالمسبحة. أعطيك معلقة؟ ما في داعي لأنه حاخذهم كلهم. يلا هلا بابا عم يسوي لنا أكل بدنا ناكل أصابعنا ورا. بدنا الطحينة. بسم الله. الطحينة 3 معالق تقريبا، بس على فكرة ما فيني أعطي عيارات نظامية، يعني هي شغلة تقديرية. وأنا لو كان المسبحة أكثر من هيك كنت شوي قللت الطحينة وقللت اللبن. هدول توم وليمون، نص ليمونة، 3 أسنان توم ونص ليمونة بكفوا. هلا ضفت مي؟ ليه ما ضفت من مية ما بتفرق. هلا انا مية الحمص حطيتها ضفتها على الخبز. اي فما في داعي اكثر من هيك، بس بتصير يعني لو حبينا نستخدم مية الحمص بصير. تعمل؟ لا صفي بس نضيف الملح والكمون. هيك بكون خلصت؟ هلا بتكون خلصت البدوة، بس هلا بقى شي بسيط خلصنا. مش سميكة؟ هي ما لازم تكون سميكة كتير، ولازم ولا لازم تكون رقيقة. يعني هلا هيك منيحة مريقة. هلا هيك منيحة. مثل ما كنتم شايفين صبايا، اول اشي حط الخبز وسقاهم شوي من مرقة الحمص، بعدين حط الحمص، بعدين حط البدوة، بعدين بحركهم بين بعض عشان يسقيهم من بعض. اخر شي بحط الحمص مثل ما انكم شايفين، وبرجع بحط باقي كمية البدوة اللي بقيت عنده، وبالاخير بزينها. شو بتحبوا تزينوها زينوها، بس انه بيطشوا فوق السمنة
مع مكسرات لوز ومكسرات. بتطلع كتير طيبة. في ناس ما بيحبوها بسمنة، في ناس بزيت، يعني كل واحد له طريقته وكذا. هي طريقة زوجي يعني. والله كانت طيبة وعجبتني أنا. بس أنا بالنسبة إلي إنه منيحة الكمية، ما عم بحب أعمل كميات كتير مشان ما تزيد. عم بحب الأكل يعني ناكله اليوم ما يزيد بكرة، عرفتوا؟ خصوصا هي الأكلة إذا زادت ما بتطلع طيبة. صبايا احكوا لي شو طبختوا اليوم، واحكوا لي هل بتفكروا باليوم انه شو بدكم تطبخوا ولا بتفكروا قبل بيوم. هلا انا بالعاده بالعزايم بفكر قبل بيوم، بس بالايام العاديه لا. كنت عم بعمل سلطه الفصول الاربعه، حبيت افرجيكم لما عم ببشر الجزر. فيه لهذا المكسر شفرات خاصة لبشر الجزر وغير شي، وكمان بصير للجبنة. ماركة المكسر تيفال كتير بتسألوني عنه. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الصبح لما أعمل فيه ما عم بيكون عنا جلي، بس بعد الإفطار بحس بينبع الجلي صبايا، وهي الجلاية المنقذة بهذا الأمر. بس في صحون ما بحطهم بالجلاية لأنه بيروح الألوان أو بينخربوا وما بيضلوا مثل ما هن يعني. فخصوصا اللي بكون عليهم رسمات وخط ذهبي ما بحطهم خالص. في صبايا كتير بيسألوني إنه عن جد الجلاية بتنصحي فيها؟ أكيد أكيد. يعني الجلاية إيدي دائما، يعني ما بقدر من دونها، خصوصا بالعزايم بتريح كتير. يعني ما بتجلي كتير جليات مثل ما بتجلي بالعادة، خصوصا بالعزايم. فدائما الجلاية منيحة بالنسبة إلي أنا. هلا صار وقت الحلو ومع فنجان قهوة غير شكل، وبنحب نتفرج هيك على بقعة ضوء بذكرني بأيام سوريا لما كنت عند بيت أهلي. حبيت أحكيكم عن شغلة مهمة، أحكيكم عن جهاز صغير بيجي مثل الدش بس جهاز صغير. مشتريته من هديك السنة من موقع بيشبه شيئين اسمه جوم، يلي تلفزيونه ما فيه سمارت، يعني ما فيه يوتيوب أو ما فيه أندرويد. مشان هيك ما بتقدروا تنزلوا برنامج اسمه سيمو دراما. هو بتنزل عن طريق الموبايل أو طريق التاب. هو هذا البرنامج فيه مسلسلات، أفلام، برامج أطفال. الحلو فيه إنه حتى برامج الأطفال بتكون موجودة على نتفليكس، فبتكون في عليه دفع مصاري، فهذا بيكون عليه مجانا، كل شي عليه مجانا. فكتير حبيته من دون إعلانات، يعني الإعلانات عنده كتير قليلة بتقدروا تتخطوها بسرعة. فهي الشغلة كمان حلوة، حبيت أحكي لكم عنها. شوفوا لي يا صبايا على هذا الحلو البارد واللذيذ هيك ورطب على القلب، عن جد كتير طيب طلع. قولوا لي رأيكم، من شكله بشهي. وإذا حبيتوا تجربوه عم بنتظر الصور، ابعتوا لي الصور أكيد رح يعجبكم، أنا متأكدة من هذا الشيء. قولوا لي رأيكم إذا جربتوا حبيتوا شو رأيكم فيه. ان شاء الله يا رب تكونوا انبسطتوا بهذا الفيديو، استفدتوا واستمتعتوا. ان شاء الله بشوفكم فيديو جديد، وما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وتشاركوا الفيديوهات مع رفقاتكم. بشوفكم فيديو جديد، وهلا بكم سلام.